Bismillahirrahmanirrahim, l'Ikhwan, salam alaikum. C'est une autre vidéo qui concerne le compteur. Ok. On va programmer un compteur qui va compter par exemple le nombre de produits convoyés par un convoyeur, donc qui se déplace chez convoyeur مثلا نتلو مثال بسيط دي دانون برودوي دانون باغ اكزومبل. دونك ملي كيدوز دانون الاول كاين ان ديتيكتور بروكسيميتي ولا كما شفنا في الشابيتر ديال لي ديتيكتور توتوريان وذكرنا من بيناتهم لا سيلول فوتو الكتريك اللي كترسل واحد يلونفوا il va émettre واحد لو فيسو une fois دوك لو فيسو interrompu par le produit كيتسد واحد الكونتاكت اللي كيكون ديجا مبرونشي مع اون اونتري تور ديال لوطومات بروغرامابل. هذيك لونتري تور هذيك لونتري دونك هذاك لو كونتاكت هو ولا بلوتو هذيك لونتري هي اللي كان بروغراميوها هنا في لو كونتور كوم كوا اون فوا il détecte le produit يعني la présence de produit كيتسد وكيتحل. دونك تيتسد وكيتحل ça veut dire 1 يجي ان اوتر برودوي يتسد وغادي يتحل 2 يجي ان اوتر برودوي يتسد ويتحل 3 وهي غادا ولو كونتور اللي غادي نبروغراميوه غادي يعني يفا نو فيغ هاد لوبيراسيون غي فا كونتي جوسكا مثلا حنا غنبروغراميو هادشي مثلا غنقولوا غي كونتي 30 دانون من بعد غادي حيت الكونفويور ملي كيدوز دانون il se déplace في لو كونفويور تيوصل 30 تيترمى في واحد البلاصه. هذيك البلاصه نقولوا مثلا بحال شي بلاطو غون دائري كيترمى فيها. هذيك البلاطو حتى هو كيدوروا واحد الموتور اخر يعني يوصل 30 تلاح تما يسيفاكي صافي باقي غيدوروا الموتور. دونك هذه من بين يعني لي سيستيم اوتوماتيزي اللي كاينين في الاندستري. دونك تيتلاح يعني يسيفاكي ولا il se décharge ولا بحال البوست دو ديشارجمون اللي اون فوا تيتستوكا فيه لوطر موتور. دونك لو موتور بلوتو ديال هذيك بحال اون طابل غوند هكا كيتلاح ان بلاطو غون وكي il est entraîné par le moteur كيدورو مثلا ان با دو مثلا 90 دوغري باش يمشي الكونديسيونمون مثلا دورو كذا ويمشي. لكن ما كيتاكسيونا هذاك لو موتور اللي ماشي ديال الكونفويور ديال لا طابل غوند اللي كيبقى يحسب لو كونتور يوصل 50 مثلا ولا 30 تيوصل هذاك لو بلاطو. هذاك البلاطو il est entraîné par un moteur qui dit entraînement par un moteur ça veut dire programmation. Une bobine doit être excitée. C'est la bobine qui doit être excitée, qui commande le contacteur ديال الموتور وبالتالي الموتور il va se mettre en marche. OK. Donc هادشي اللي غادي نبروغراميو بعجاله. دونك نوفو بروجي غادي نختار لا كارت لا سي بي بي ام اكس كما العاده avec protocole Modbus. On va le traiter. اوكي دابا ان اتوندون دونك كاين هاد لا فوتو بالنسبه اللي ذكرت لكم دانون هادو لي كارطون. دونك هذا هو لا سيلول فوتو الكتريك كي ايمي هاد لو فيسو هذا اون فوا لو كارطون هاد لو فيسو il est interrompu par le carton كيدوز كيتسد واحد لو كونتاكت هنا اللي هاد لو كونتاكت il est déjà branché في لونطري تور ديال لا بي اي. اوكي. دونك ملي كيدوز الكارطون الاول كيتسد وكيتحل يعني 1 دوز الثاني البروغرام ملي غنبروغرامي الكونتور كل سدان وحلان ديال هاد الكونتاكتور بلوتو لو كونتاكت ديال هاد لا سيلول فوتو الكتريك كتعني كارطون كتعني 1 دوز الثاني غيتسد ويتحل. هاد لو كونتور خصو يدير 2 دونك كل سدان وحلان 1
اون فوا مثلا غيكونتي 30 كارطون مثلا غنخدمو اوتر موتور اللي غيدور هذيك 30 كارطون باش تمشي للكونديسيون. مثلا يدورها بحال هذاك البلاطو غون اللي قلنا باش يمشي للكونديسيون. دونك جو بونس كو سي كلير. دابا غنديرو لا كونفيغوراسيون اونطري سورتي غنديرو بيان سور طور بيان سور نختارو 16 entrées. Voilà. La sortie, ça y est, 16 sorties, 16 sorties plutôt. C'est bon, voilà. On dirait le mode d'adressage. Donc, l'adressage, on va objet d'entrée. Si on a déjà درنا غنبرك على pourcentage i باش يعطيني les entrées. Donc, l'entrée الأولى شنو هي الكونتاكت ديال هاد لا فوتوسيلول اللي غيتسدو يتحل. كونتاكت ديال هاد لا فوتوسيلول اللي غيتسدو فوقاش غيتسد ملي غيدي ديتيكتي الكارطون داز، يعني ملي غيديتيكتي ان كارطون اللي كيدوز غادي تسد وغادي تحل. دونك 1 دوز كارطون تاني 2، يعني حنا ملي غنديرو لا سيميلاسيون كل سدان وحلان كتعني 1 في الكونطاج. اسكو سي كلير؟ سي بون. دونك غنسميوه مثلا اس 1 هذا ديال هاد ديتيكتور دو بروكسيميتي اس 1 مثلا. البوطون الثاني غنسميوه الريزيت. دابا نشرح لكم كيسكو سافي دير اس 2. دونك الاولاني عطيناه ديال ديتيكتور بروكسيميتي، الثاني ديال ريزيت. اوكي. لا سورتي بيان سور قلنا بان غنديرو بيان سور غنديرو بورسونتاج كي ميتر اجور لا غري باش يعطيني لي سورتي. غنديرو كا ام ديال هذاك اون فوا غادي تيفاكيو لي دانون ولا هاد لي كارطون في واحد البلاصه، هذيك البلاصه كي اونطرينيها موتور غيدورها ملي يوصل العدد اللي غنبروغراميو هنا. وصل 30 وصل 40 هذاك الموتور غادي طق غادي يدور ان با ولا دو با 90 درجه ولا 180 درجه باش يمشيو لبلاصه اخرى. دونك كا ام 1 ديال الموتور اللي ذكرت لكم. سي بون. دونك génération analyser le projet pas de problème. سدو نمشيو الماست bouton pouce bouton droit à la nouvelle section. Bien sûr on va programmer avec langage ladder. نسميوه compteur. Voilà. هو عطاني لا باج فين غنبروغرامي. بيان ايفيدامون باش نبروغرامي غادي نمشيو بيان سور لو كونتور غادي نمشي كما قلت لكم دائما تنمشيو بحال اللي شفنا في طومبوريزاتور تنمشيو لهاد ليكون اللي فيها اللي مكتوب فيها اسيستون دو سيزي اف اف بي اف اف بي. جو كليك تيقول لي شنو هو لو تيب ديال اف اف بي. بالنسبه لك لي الطومبوريزاتور قلنا تي او ان. بالنسبه الكونتور كنديرو سي تي يو سي تي يو سي تي يو. هنا نعطيه لو نون ديالو مثلا نسميه سي 1. هذا الكونتور هذا سميتو انستونس كتعني لو نون ديالو. اوكي. دابا غادي نحطو فيما بغيت نحطو هنا مثلا. الوغ هذا الكونتور سميتو سي 1 اللي عطيتو الاسم انا اللي عطيتو الاسم. شنو فيه او ان كان اليمونطيوها ديريكت. فيه سي يو هي اللي غتبرونشا مع داك الكونتاكتور الكونتاكت اللي كيتسدو يتحل ديال هاد لا فوتوسيلول. يعني كل سده وحله كتعني بان كارطون داس واحد. ار كتعني الريزيت هو اس 2 باش هذا يعاود يدير لا ميزا زيرو. بيان سور هاد لا ميزا زيرو كتجي من انطلاقا من المنطق ديالك انت في الجراف سيت. ملي كنديروا التراديكسيون ديال الجراف سيت كيدير لك لا ميزا زيرو. يقدر يكون لا ميزا زيرو هي بيت ميموار ديال اون طاش. هي بيت ميموار ديال اون طاش كما شرحنا. هاد بي في كتقول شحال الكونطاج بغيتي 10 20 يعني غيبدا يتسدو يتحل يتسدو يتحل. يعني بحال دازو 10 الكرتونات هاد كل خرجه غادي نربطوها باش ب كا ام 1 ديال هذاك طومبور ولا بلوتو هذاك لو بلاطون غون اللي اون فوا كيوصل الكراطن 30 ولا 20 ولا 10 نديرو حنا 10 مثلا غادي تاكسيتا باش يدور الكراطن كاملين هذوك ال10 اللي تجمعوا باش يديهم في بلاصه اخرى.
اوكي. دونك هادي جو في لاليمونتي. اوكي. سي يو قلنا غادي نديرو فيها الكونتاكت باردون ديال اس 1 اللي هو ديال ديتيكتور ديال لا فوتو سيلول، لا سيلول فوتو الكتريك اس 1. ها هو عطاني اس 1. فوالا. الريزيت نديرو اس 2 اللي هي تقدر يكون بيت ميموار، يقدر يكون بيت ميموار سولون لا لوجيك ديال الجراف سيت. دونك نديرو فوالا. شنو اختاريت هنا؟ نديرو اس 2 اس 2. فوالا. في لا سورتي غادي نديرو بيان سور لا بوبين اللي هي ك ام 1 ديال هداك لو طومبور ولا ديال هداك لو بلاطو رون qui va faire tourner les cartons ou les produits une fois le nombre atteint اللي بغينا العدد اللي بغينا يوصل ليه. هنا بطبيعة الحال جو كليك دو فوا باش ندير شحال العدد، نديرو 10. يعني هذا غيبدا يتسد ويتحل واحد، غيبدا يكونتي كارطون واحد يتسد ويتحل عاوتاني كارطون جوج. بدا تيبان لك هنا كيبدا يكونتي في السيفي. هاد السيفي 3 4 حتى يوصل ل10. 10 د الكراطن دازو من هادو، يعني 10 د الكراطن غيبدا يتسد ويتحل الكارطون الاول. الثاني هادو ديجا دازو مثلا 3. ها هو حسب، هذا غيكون حسب 3 حيت كيتسد وكيتحل كيتسد وكيتحل. ملي غيوصل ل10 هاد الكونفويور يفا ديشارجي هاد لي كارطون في شي بلاصه. هذيك البلاصه اونتريني بار لو موتور ام 1، يعني لا بوبين يفا سيكسيتي غيدور هذاك الموتور حيت وصل للعدد 10. اسكو سي كلير؟ دونك عطينا مثال حي اللي هو كاين متداول درنا 10. دونك سي اوكي. دونك ما بقى ليا دابا غير ندير لا سيميلاسيون. باش ندير لا سيميلاسيون كما قلنا كنديرو اناليزي تو لو بروجي كمرحله اولى. المرحله الثانيه كنديرو مود سيميلاسيون باش تعقلوا. المرحله الثالثه ريجينيري تو لو بروجي. فوالا جو في اتوندر. المرحله الرابعه كنمشي لا ريبريك. دونك عندي دو ريبريك هنا، جينيراسيون اوتومات، جينيراسيون لا جينيراسيون دي بروجي اوتومات. هنا كندير مود سيميلاسيون، ندير كونيكسيون باش يتكونيكتا مع السيميلاتور ديال هاد اللوجيسيال بيان سور. ملي دار كونيكسيون ندير ترونسفيري البروجي فين للسيميلاتور. ترونسفيري ها هو ترونسفيريه. لا كولور غادي تلون اون غريز. من بعد غنديرو اكزيكوتي. فوالا يفا ليكزيكوتي بيان سور. هادي اليمونتي. دابا هذا هو اس 1 هو الكونتاكت اللي مرتبط ب اي بورسونتاج اي 0.1.0 اللي هو ديال هاد الديتيكتور هذا ديال هاد لا سيلول فوتو الكتريك. هاد الكونتاكت غادي لوطومات غيتسد ويتحل يعني دونك اون فا فوار سا. دونك جو في فورسي ا يعني تسد. حنا كنديرو لا سيميلاسيون. ها هو تسد. ها هو حسب لي ها هي دابا خصني نحلو لان السده وحله. سده وحله كتعتبر وحده. هاي بقات وحده ها حيت هو غيتسد وغيتحل كتعتبر كارطونه دازت الاولى. دابا نديرو الكارطون الدوزيام كارطون. ها هو فورسي. ها هو عطاني 2. بيان سور غادي نرجع ندير 0. دائما خصني نرجع ندير 0 لانه كيتسد وكيتحل 2. غندير 3. هو عطاني بيان سور خصني نفورسي ل0. اشاك فوا خصني نفورسي ل0 لانه كيتسد. ها هو حسب 3 الكراطن. فورسي 1 فورسي 0 شاك فوا. ها هو وصل باقي 4 5. لاحظوا 6. اوكي. لو كيتسد وكيتحل يعني كنفورسيه ل1 وكنفورسيه ل0. 7. دونك غنجي نفورسيه ل0 كيتسد وكيتحل كونتاكت. عقلوا عليها لان يقدر عمليا هادشي اللي كاين. جو في فورسيها 0. 8. وصلنا ل8 دابا. فورسيها 9.
فورسي باردون فورسي زيرو. دابا ملي غنوصل ل10 ديال الكراطن، هذاك لو طون لو هذا غتاكسيتا ديال باش يدور هذاك الموتور، لانه وصل لعدد 10 ديال لي كارطون ولا لي دانون ولا سكو فو فولي، وغادي يدوزهم لبلاصه اخرى، غادي يدور شي طومبو. حنا نديرو دابا فورسي، ها هي غتاكسيت، ها هي تاكسيتات ولات اون فيغ. اوكي بيان سور بوغ رينيسياليزي ولا هاد لو كونتور على حسب المنطق ديال لو غراف سيت، يقدر يكون هاد الريزيت هذا هو بيت ميموار اللي غادي يدير لنا لا ريزيت لو ريزيت بلوتو ديال هاد لو كونتور. دونك جو في فير سا، دونك جو في اون فوا جو فورس هادي ل1 هادي il va se désexciter bien sûr. اوكي سي بون، واخا هادي ديجا excité. سي بون، دونك جو في لو ريزيت. كنتمنى يكون هادشي واضح. لا كانوا دي كيستيون دي éventuelles questions, n'hésitez pas à les poser. Donc je serai يعني à votre disposition. ونتمنى يكون هادشي intéressant إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.